خديجة أم المؤمنين سلام الله عليها من كبار الشخصيات العالمية، الشخصيات في تاريخ البشرية، صاحبة الفضل على الأمة الإسلامية في تأسيسها في نشوئها. خديجة رضوان الله عليها معروفة أنها كانت تاجرة ناجحة، كانت تمتلك مكانة عظيمة في قريش، كانت تمتلك ثروة عظيمة في قريش، فتأتي تبذل كل ما لديها من مال وما لديها من قدرة وما لديها من مكانة في خدمة رسول الله. أنا أولى منك بنفسي، قد زوجتك يا محمد نفسي، والمهر علي في مالي، فقل لعمك أن ينحر ناقة ليولم بها، وادخل على أهلك. After this blessed marriage took place, Lady Khadijah stood by the side of Prophet Muhammad, peace be upon him, through every incident he went through from that point onwards. She spent her fortune for the sake of the Almighty God and dedicated herself to serving Him and His chosen messenger. She set an example in both moral principles and by having an unshakable faith in God and in the divine message of her husband. ولكن هي أول من آمنت بنبوة محمد، وأن تكون أم جدة الحسن والحسين، أن تكون أم فاطمة، أن تكون أم المطهرين، هذه يقولون من علامة الاصطفاء أن تتجمع القضايا بحيث تكون مشهد كامل. Prophet Muhammad, peace be upon him, made sure that the people would see the great characteristics and virtues of Lady Khadijah, and that they would realize she was the greatest among his wives and the most generous towards him. سيدة النساء من الأولين والآخرين، السيدة الزهراء لكفاها فخرا بذلك. هذا هو الفخر الذي لا يدانيه فخر، أن تحمل إحدى أقطاب الوجود الرباني أو صلة الوصل بين النبوة الخاتمة والوصاية العظمى التي قال الله تعالى فيها إنا أعطيناك الكوثر. Lady Khadijah, peace be upon her, lost her life. She and Abu Talib died in the same year. Prophet Muhammad named that year as the year of sadness.